حسين، شلونك؟ شخبارك؟ طبعا هاي الصور اللي دزيت لك اياهن اني، هذا الفرق مال 3 اسابيع، مع العلم انه اني بدون تمارين، تمام، وماشي على النظام الغذائي. فضل رب العالمين وفضلك طبعا اني نزلت 13 كيلو، من 113 الى 100، ووزنت اني على الريق. وطبعا اني هواية منحفات استخدمت، وزهرة الخليج الا دمرتني وشالوني الشيل للمستشفى، ومنحفات اخرى ب65 وب75 و35، كلهن اني جربتهن واذتني بشكل اذتني، تمام. بس بفضل رب العالمين وفضلك انت، لا الحمد لله والشكر، نزلت 13 كيلو بدون تمارين، بس النظام الغذائي، لان تعرف عندي اطفال ووقت ما عندي، فالتمارين ما ملتزمة بيهن الصراحة. أني أشكرك جدا، وإن شاء الله يا ربي يوفقك، وإن شاء الله أكمل وياك للجسم المثالي اللي أني أريده إن شاء الله. كابتن، إن شاء الله من شهر الجاي أنا أبلش تمارين وياك، لأن أني أريد أحصل على نتائج أكثر، يعني أكثر من هاي النتائج، وإن شاء الله بفضل رب العالمين وفضلك أكيد. كابتن، البارحة رحت الألعاب بغداد، وعندي لبس كنت أحلم ألبسه، والبارحة اللبس يتجنن علي، بس بعد يراد لي بعد زين. وعاشت ايدك، واني اشكرك جزيل الشكر والله العظيم، مع العلم اني بدون تمارين. أني كان جسمي بصعوبة ينزل، هواي أسوي دايت وتتخربط حالتي الصحية وأرجع آكل، لأنه الدايت عن كابتن أني أشكرك والله العظيم، والله العظيم أني هذا ثالث أسبوع وياك، من 113 إلى 100، تمام، وبدون تمارين، والله العظيم والله يشهد علي، وأنا جدا فرحانة وأشكرك جزيل الشكر، وإن شاء الله إن شاء الله أكمل وأوصل الوزن المثالي اللي أريده أني، رغم إنه أني طلعت البارحة ولبست ملابس كانت ما تجي على قدي، تمام، وكلش فرحانة وكلش متونسة البارحة، وأمشي وأدعي لك والله العظيم وحتى أهلي. طبعا أنت كابتن، يعني والله العظيم والله العظيم يعجز اللسان عن وصفك. حمودي الأعرجي، والله العظيم والله العظيم روعة، وما شفت مثلك، وهواية اشتركت وما ضعفت، تمام.